جربي وانت الكسبانه. واديكي الخلاصه في تطويل الشعر. خلاصه الخلاصه في تطويل الشعر. العيد داخل وشعرك زعروره قد كده وعايزه تطوليه، ونفسيتك متضايقه لان شعرك مش بيطول. طب استني عليا كده. مكونات طبيعيه بتساعد جدا على تطويل الشعر، وكمان بتساعد على تكثيفه. يعني احنا كده ضربنا عصفورين بحجر. ايه هي؟ صلي على الحبيب قلبك يطيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بصي يا ست البنات، هتجيبي لي بذر كتان. بذر الكتان رهيب للشعر، بيطول وبيفرد وبينعم وبيزيل التقصف، بس استخدميه بالطريقه الصح عشان ما يجيبش معاكي نتيجه عكسيه. جبنا بذر الكتان، هتضيفي لي عليه كمان ايه؟ هتضيفي لي عليه روزماري. ايوه روزماري، روزماري فريش او روزماري ناشف، الاتنين معانا شغالين. وكمان ضيفي لي عليه ايه؟ ضيفي لي عليه قرفه، وتكون عيدان مش عايزاها حب، مش عايزاها تكون مطحونه. وزيدي لي عليهم كمان حبه البركه. حبه البركه رهيبه رهيبه رهيبه، دواء لكل داء صدقيني. هتضيفي حبه البركه وتحطي لي كل المكونات دي وعليهم كوبايه ميه، وسيبيهم لي يغلوا حبه حلوين على نار هاديه، ما تعليش النار. ولو يفضل ان انت تقفلي عليهم وهم بيغلوا. هيطلعوا لك جل خلاصة كل المكونات اللي احنا استخدمناها. الجل ده رهيب، الجل ده اكسير للشعرايه. الجل ده هيزيد من طول شعرك ونعومته وكمان ترطيبه، وهيغذلك الشعرايه. اصبري على الوصفه دي مرتين في الاسبوع من دلوقتي لحد العيد، وقيسي شعرك كل اسبوع وشوفي الفرق في شعرك هيبقى عامل ازاي. بس كده جميله، جربيه وانت الكسبانه. خلصتي معاكي الفيديو، اتمنى يكون الفيديو عجبك. يا ريت بقى لو الفيديو عجبك ما تنسينيش اللايك والشير والسبسكرايب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.